السلام عليكم شيرات، كراكم دايرين؟ غاية لاباس؟ انا راني غاية والحمد لله. قبل ما نبدو ما تنسوش تصلوا على رسول الله عليه الصلاة والسلام. اليوم حبيباتي راني جيت نوريكم المشتريات توعي تاع رمضان، ان شاء الله يدخل علينا ان شاء الله بالهنا والصحة. قبل ما نروحوا باش نوريكم ما تنساونيش حباباتي بال j'aime الاشتراك وال partage. القناة تاعي والله لا راهي راقده خواتاتي، راهي راقده بالبزاف. الله يحفظكم ان شاء الله في هذا شهر رمضان وشهر شعبان، ما تنساونيش خواتاتي. هنا شريت هذوك زوج تاع les thermos تاع القهوة، بالك راكم شفتوهم شابين بالبزاف، شريتهم. وشريت هذه القرعة تاع الماء ولا العصائر، كيما طلعت لك ديري فيها ال jus الماء كيما بغيتي ديري. وهذو ربعه تاع الكيسان تاني محفرين شابين هكذا. ثم نوريهم خواتاتي، نتمنى يعجبوكم ان شاء الله يا اختي. وشريت هادو تاع القبائل الله يبارك، شوفي كي دايرين. شوفي شريت هادو زوج طباسه، شريت هذا الغراف ديري فيه اللبن ولا ديري فيه الماء ولا. وشريت معاه هادو زوج غرفيات شابين تاع حريره، شوفوا كي شابين. وراني شاريه زوج واحد اخرين صغار على هادو، نسيتهم في دارنا، من بعد نجيبهم. شابين تاني صغار على هادو، هما شابين. والشيرات ماشي غاليين والله ما غاليين، ملاح. زيد لك ثاني شريت خواتاتي، دوك تشوفوا التصوير راه شوية عيان، خش كنت نصور بيد ونجبد بيد. هذه زلافه شريتها ثاني، غير راهي تبان صغيرة هي كبيرة، تاع الطعام ولا بركوكس ولا رقاق ولا شي ثاني مليحة. تخصتني وحده وجبتها، ما شريتش بزاف، شريت غير هذو الصوالح. وهذه الغرفيه بنتي بغات تهبل عليها، عجبتها، قالت لي والو ماما تديها لي تديها لي، وقلت لها ما كاش مشكل جيبيها. بقات غير هي نزيدو نلحقوها وصاي. هادو شريت، هادو اللي راك تشوفوا فيهم، هادو شريت منهم 6 تاع فلفله ولا زيتون ولا جلبان. وهذه ديري فيها ثاني بوراك، ديري فيها فلفله، المهم اللي تبغي ديري فيها ديريها، ماشي مشروط. شابين عجبوني. شريت هادو زوج تاع السلاطه هكذا. شوفوا كي شابين، يعجبوني غير هذوك les thermos، عجبوني داولي عقلي. وهذه اللي تاع الفلفله تكون حامية، ديريها وتغطيها وتخليها في الطابله، ولا ديري فيها المكسرات ولا شابه ثاني. شوفوا ماشي غالية بزاف، شريتها 15 mille. هذه ثاني هذو الغرافه شريت منهم 6 غرافه. قلت لكم راني نصور بيد ونحل بيد، ما عرفتش والله. ها هما شوف غرافه carré شابين، وتجي فيهم حريره الله الله. شوفوا كي دايرين شابين. هذه تجي واحد في واحد كيما هكا، كيما راني دايرت لكم انايا. ديري هذيك من تحت، تزيدي هذاك الطبسيل الملحي اللي ديري فيه الزيتون voilà، ايوا تزيدي هذيك الغرفيه. شوف كي يجيو شابين يهبلوا، داولي عقلي انا هذوك. هذه ثاني هذه شريتها معاهم، ديري فيها الحريره ولا شوربة ولا. شوفوا كي دايرة، دوك نوريها لكم. قلت لكم نغبنت من نحل بيد ونصور بيد، نغبنت. voilà غطيتها، ها هو ما عجبتنيش، ما جاتش شابه، الا نقلع هذاك الكاغط هي هكا تبان غاية. شوفوا كي جات carré كيما الغرافه والطباسه. هادو هما يا اختي. وختمتها بال hachoir. hachoir كان عندي واحد وخسر لي، عاودت وليت شريت هذا، نسحقوه بزاف في رمضان، ديري به اي حاجة ديريها، طحني اللحم ولا. شوفوا هذا تاني شباب، شريت هذا. هادو هما المشتريات توعي تاع رمضان. شريت هذه البطاطا، تزوق البطاطا فريت روعه. شريت هذه نطلعوا به البيض fouet، وهذه تاع الثوم. هذو 10,000، 10,000 الوحدة، هذه 10,000. وهذه والله ما نعرف كيسموها، لا تعرفوا تسميوها قولوا لي عليها. المهم تاع البطاطا والكابويه، المهم تخوي لي البطاطا والكابويه وصاي، ما نعرفش كيسموها. هذه شريت les jours تاع ال potager. انا ما عنديش البيبان، مازال ما كتبش ربي باش ندير البيبان. شريت هذا كي نفصلها ان شاء الله ونخيطها راني نوريه لكم. وشريت هذا ليزار التاقه والباب تاع كوزينه تاني. وشريت اكيد السرابيت، شريت هذه النوعية وهذه عجبوني ثاني. وشريت هذا نخدمه طابليه، هذاك البيي كي نفصلهم ان شاء الله راني نوريكم. نتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو وعجبكم مشتريات توعي تاع رمضان. ما شريتش بزاف، حاجة قليله اللي كانت خاصتني، هذو هما اللي شريتهم. ومازالت خاصتني المقله، مازال ما شريتهاش حتى نشريها ان شاء الله. ها غير بغيت نوريكم الشيرات المشتريات توعي. نتمنى يكون عجبكم وعجبكم صوالحي اللي شريتهم، ونتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو. الشيرات ما تنسونيش بال j'aime والاشتراك. نتلاقوا في فيديو جديد ووصفه جديدة. سلام شيرات.